أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رزاق هو الرزاق أنت الرزاق يا الله. يا غني هو الغني أنت الغني يا الله. يا حافظ هو الحافظ أنت الحافظ يا الله. يا حفيظ هو الحفيظ أنت الحفيظ يا الله. يا رافع هو الرافع أنت الرافع يا الله. يا رفيع هو الرفيع أنت الرفيع يا الله. يا خبير هو الخبير أنت الخبير يا الله. يا معز هو المعز أنت المعز يا الله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أسألك باسمك العظيم الأعظم
أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رزاق هو الرزاق أنت الرزاق يا الله. يا غني هو الغني أنت الغني يا الله. يا حافظ هو الحافظ أنت الحافظ يا الله. يا حفيظ هو الحفيظ أنت الحفيظ يا الله. يا رافع هو الرافع أنت الرافع يا الله. يا رفيع هو الرفيع أنت الرفيع يا الله. يا خبير هو الخبير أنت الخبير يا الله. يا معز هو المعز أنت المعز يا الله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رزاق هو الرزاق أنت الرزاق يا الله. يا غني هو الغني أنت الغني يا الله. يا حافظ هو الحافظ أنت الحافظ يا الله. يا حفيظ هو الحفيظ أنت الحفيظ يا الله. يا رافع هو الرافع أنت الرافع يا الله. يا رفيع هو الرفيع أنت الرفيع يا الله. يا خبير هو الخبير أنت الخبير يا الله. يا معز هو المعز أنت المعز يا الله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.